بخصوص موضوع التأشيرات، أنا أعتقد بأن السؤال يجب أن يطرح على الطرف الآخر، ماشي على المملكة المغربية، لأن الحكومة ديال المملكة المغربية قالت إيلا كان السبب غير ما مر في هذه الندوة وفي مجموعة من المنابر، تقال بأنه إيلا كان الموضوع ديال التأشيرات مرتبط بالعودة ديال القاصرين، راه هناك توجيهات واضحة من جلالة الملك، والحكومة وكانت التوجيهات موجهة للسيد وزير الداخلية والسيد وزير الخارجية، وتم العمل بشكل دقيق لتنفيذ هذه التوجيهات الملكية السامية. لكن العراقيل اللي السبب ديالها بعض المرات ما هو إداري في البلدان اللي موجودين فيها هاذ القاصرين هاذي، أو لا بعض الفاعلين في مجال المجتمع المدني، هاذ العراقيل هي اللي ما كتخليش هاذ المسارات تحقق النتائج ديالها. فإذا كان هذا هو السبب، فأنا وضحت غير ما مرة بأنه يعني هناك إرادة ملكية واضحة وهناك إرادة من عند الحكومة بين.